السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من قناة مطبخ هبة. كي راكم دايرين الزينات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة راح تنحي عليك هذيك الحيرة ولا هذاك التخمام، واش نطيب في الفطور ولا واش نطيب في العشاء. وصفة خفيفة ظريفة، ما تشدش اليد وما تشدش الوقت بزاف. قطعي وحطيها طيب وتلقيها واجدة، والاهم انها بنينة بنينة بالبزاف. هذا الفيديو خياتي راه خفيف ظريف، ماهوش طويل بزاف باش تقدروا كامل تشوفوه، ونتمنى انكم تشوفوه حتى للاخير وتستفادوا منه، لانه الصراحة هذه الوصفة البنات شوفي ما تحيري ما والو، يعني قلت لكم ساهله ماهله. واش تجيبي؟ جيبي الخضرة كامل اللي عندك. انا خيرت ندير فلفله حلوة، زوج حبات فلفله حلوة وفلفل واحد فلفل حار. donc قطعتهم هكا كاريات صغار يعني، ولا قطعوهم رقاق بشكل عشوائي، يعني ماشي بالضرورة انكم تقطعوهم كما قطعتهم انا. انا شوفوا الخضرة اللي خيرتها هنا خياتي، خيرت فلفل حلو، فلفل حار وبيضنجان. donc نتوما خيروا الخضرة اللي عندكم في الدار، سواء بغيتو ديروا بصله، بغيتو ديروا باذنجان، شوفوا كيما حبيتو نتوما. قطعتهم خياتي بعد ما كنت bien sûr غسلتهم مليح مليح. درت الزيت تسخن في مقلة، درت يا ربي واحد 4 مغارف هكذاك، ما تكثروش الزيت. بعد ما سخنت معايا هذيك الزيت حطيت الفلفله تاعي على نار قاويه، parce que علاه البنات كتحطوها على نار قاويه تتحمر معاكم وتبعث لكم هذيك الريحة الشابة هذيك، وتجي on dirait مقلية. البنات هنايا من جهة واحدة اخرى انا فضلت اني نغلي البطاطا، donc نتوما حبيتو تقلوها اقلوها. قطعت زوج حبيبات بطاطا هكذا شوية صغار ماهمش كبار، قطعتهم des morceaux هكا مربعات ودرتهم في الماء والملح يغليو. من جهة واحدة اخرى البنات انا كنت هنايا كنت قطعت حبه باذنجان، انا هنا درت quantité قليله برك، donc نتوما ديروا على حساب افراد عائلتكم. قطعتها هكذا ثاني مربعات صغيرة. بعد ما تذبل معايا هذيك الفلفله، الفلفل الحلو والفلفله الحارة، بعد ما ذبلوا معايا وتقلاو زدت حطيت هذاك الباذنجان. وهنا البنات درت غير الملح فقط، يعني اذا حبيتوا نتوما ديروا سنة ثوم ديروا سنة ثوم. انا ما كانتش عندي في الدار، موالفه نديرها الحق بالسنة تاع الثوم، تجي بزاف بنينه ثاني. les épices تقدروا ديروا راس الحانوت والكيري تاع الدجاج وشوية تاع فلفل الكحل وشوية تاع فلفل عكري يكون حلو، تجي ثاني بزاف هايلة. انا هنا برك اكتفيت بالملح، صراحة ما حبيتش ندير les épices. هنا بعد ما طابت لي هذيك الفلفله وهذاك الباذنجان ça y est راهم طابوا 100% البنات، وكانت البطاطا ثاني غلات معايا ça y est وصفيتها. نجي نحط البطاطا هذيك المغليه نحطها على الفلفله. كما قلت لكم تقدروا ديروا هنا خياتي البطاطا مقلية. انا évit يت القليه البنات مع الصيف وراكم تعرفوا، راني ن essayer ال maximum اني ما نديرش حاجة مقلية بزاف surtout في الصيف. هنايا البنات بعد ما ستفت هذيك البطاطا كامل، جبت زوج حبات تاع بيض، ضربتهم درت لهم غير الملح وشوية تاع الهريسه وحطيتهم فوق الوجه تاع البطاطا، نغطيها ونخلي هذاك البيض يطيب. وهنا بعد ما طاب هذاك البيض ça y est نشف وطاب. كانت عندي هنا كإضافة اختيارية خياتي، كان عندي انا ال thon درته من الفوق، تقدروا ديروا نتوما صدر تاع الدجاج، تقدروا viande hachée كيما حبيتوا نتوما، ولا تخلوها هكاك. حطيته كامل فوق البيض هذاك بعد ما نشف، وزدت حطيت الفرماج، كنت fromage râpé يعني كنت râpé تو في سكرفاج وحطيته من الفوق. وهنا ça y est خياتي وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى اني كنت خفيفة ظريفة عليكم بالوصفة وبالفيديو. تهلاو في روحتكم، والى اللقاء في وصفة جديدة وفيديو جديد بإذن الله. مع السلامة.